إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في الدرس الخامس من سلسلة دروس الإكسل للمبتدئين. إذا اليوم غادي نشوفوا كيفاش أول شيء نبداو نسيزيو لي دوني ديالنا في الإكسل. إذا كما تتعرفوا لا سيزي ديال لي دوني فهي سهلة إن شاء الله. غادي نكليكيو غير في لا سيلول اللي بغينا نسيزيو، وغادي نديرو مثلا لي دوني ديالنا نسيزيوهم. مثلا إلا جينا لهاد لا سيلول الأولى مثلا نعطيوها نسميوها نومبر باغ اكزومبل، وهنا نسميوها هاد لا سيلول اللي قبل منها موا. نجيو لهنا نسميو لي موا مثلا جونفيي. دونك ليكسيل تعطينا نديرو واحد القضيه مزيانه اللي هي انه الا بغينا الا كتبنا لو موا الاول وجرينا بحال هكا راه هو غادي يعطينا كاع لي موا متابعين. دونك هما جونفي فيفري مارس افريل حتى لديسمبر. لو نومبر مثلا غادي نعزلو شي نومبر اعتباطي مثلا هكا باغ اكزومبل بحال هكا. نديرو غير دي نومبر اعتباطيين، يعني تنسيزيو عادي بالكلافي ديالنا، كلافي نيميريك ديالنا. دونك ها هو دونك احنا لا سيلول اخر سيلول هي هادي. دونك بالنسبه للطابلو ديالنا باغ اكزومبل هو هذا. هاد الطابلو ممكن نقادوه مثلا نديرو ليه لي بوردور ديالو مثلا بحال هكا، ردوكم سو فورم دو طابلو. نسونطريو هاد لي تيتر هادو نديروهم سونطري بهاد لابارتي هادي هنايا. هيا كاينه سونطري هنايا، وردوهم غراب هادي باغ اكزومبل. ونجيو لهنا مثلا نجيبو هاد لي نومبر حتى هما نديرو لهم سونطري بهادي، ونجيو باغ اكزومبل نديرو ان توتال، نديرو هنا بوردور حتى هو، ونديرو التوتال ديال هنا. دونك التوتال هو هادي لا سوم اوتوماتيك، يا اما نديروها بلا سوم اوتوماتيك بحال هكا، ولا ممكن نكتبو حنايا هاد لابارتي هادي هنايا. دونك بحال هكا ها هي لا سوم اوتوماتيك. بالنسبه لهاد لو نومبر باغ اكزومبل راه عندنا الا درنا اون كليك دغوات ممكن نمشيو لهاد لابارتي فورما دو سيلول. هاد الفورما دو سيلول نعزلو الفورما اللي بغينا. باغ اكزومبل الا بغينا الفورما ستاندار غادي نخليوها هكاك، بغينا فورما نومبر الا بغينا فيها لي ديسيمال نخليو دو ديسيمال، بغينا الفورما مونيتير تكون زايده فيها لا موني باغ اكزومبل الدولار، بغينا نحيدوها مثلا ممكن نحيدوها باغ اكزومبل. دونك نديرو لها اوكي بحال هكا ونشوفو. دونك ها هي هنايا توتال والفورما مونيتير. دونك هادشي كامل ممكن نديرو حتى بهاد لابارتي هنايا نومبر، ممكن نديروه بحال هكا. الا درنا هنايا لو ستيل هذا تيتسمى ان ستيل دو ميليي ولا سيباراتور دو ميليي ولا ستيل ميلينيير. دونك ها هو هنا بغينا نحيدو كاع عندنا هاد لي ديسيمال ممكن نحيدوهم ولا نزيدوهم. دونك تنزيدوهم من هنايا باغ اكزومبل ونحيدوهم من هنا، يعني الا بغينا لو نومبر ديال لي ديسيمال. دونك هذه هي لا بارتي نومبر اللي ممكن نهضروا عليها. دونك كاين واحد المساله اخرى مهمه جدا اللي هي لا ديفينيسيون ديال اون زون دو سيزي. دونك بالنسبه لا ديفينيسيون ديال لا زون دو سيزي فهي بهذه الطريقه تنديروها، يا اما تنسيليكسيونيو هاد لا بارتي هذه باغ اكزومبل. وهاد لا زون سيزي عندنا راه هي كما قلت لكم لي كولون عندنا سميتهم فيهم دي لتر ولي لين فيهم دي شيفر. دونك هاد لا زون سيزي غادي نسميوها اف 9 اي جي 16. لا زون سيزي اف 9 جي 16. دونك عندنا جوج ديال الطرق باش نديفينيو لا زون سيزي. دونك سوا تنديرو لا سيليكسيون بحال هكا، سوا ممكن نديرو لها لا ديفينيسيون من هنايا. دونك ممكن نديرو اف 9. دونك نحيدو هنايا لا سيليكسيون ونجيو لهنا نديرو اف جي 16. نكليكيو على اونطري. دونك ها هي
لا زون ديال دو سيزي ديفينات بالاكسل. دونك هاد لا زون سيزي شنو هي الاهميه ديالها هي انك تليميتي لك لا سيزي في هاد لا زون هادي. دونك الا بغينا نسيزيو مثلا هنا ممكن نبداو ندخلو مثلا الارقام ديالنا باغ اكزومبل 15 ونديرو غير طابيلاسيون نبقاو ندوزو 16 وحنا غاديين طابيلاسيون. دونك ها حنا كما تلاحظوا و تنديبلاصاو في هاد لا زون سيزي غير بطابيلاسيون. دونك ها نتوما الا لاحظتوا الا وصلنا لاخر سيلول هنا وزدنا طابيلاسيون غادي يرجع لنا الاول، يعني ما غيبقاش ليكسيل ما غيبغيش ما غيخرجش من هاد لا زون ديال لا سيزي. هاد لا زون باش شنو هي الاهميه ديالها هي انك تتخليك تليميتي لا سيزي ديالك غير في اون بارتي. مثلا الا كنتي تسيزي يعني بواحد السرعه هذه بغيتي ما تخرجش من ديك لا زون سيزي، دونك غتبقى غادي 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 غير بالطابيلاسيون حتى تسالي لا زون سيزي ديالك. دونك هذا هو الدرس ديال اليوم، يعني شفنا فيه كيفاش نسيزيو لي دوني ندخلوا لي دوني. يعني شفنا بان لي موا ممكن يتعطاو لنا اوتوماتيك، وكاين واحد الحاجه حتى لي شيفر يعني الا بغينا نعاودو نشوفوهم معكم كاين واحد باغ اكزومبل الا درنا واحد وهبطنا بحال هكا جرينا راه ليكسيل راه تيفهمها اوتوماتيك. غنجيو لهاد العلامه هادي وغادي نديروا لها انكريمونتي اون سيري. دونك ها هي لاحظتوا عطاتنا لانكريمونطاسيون ديال هاد لا سيري. دونك هادشي غادي نشوفوه في الفيديوهات القادمه ان شاء الله، وشكرا.